بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه ومن تبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى. وبليك يا إسلاما لبوتي يا بتيسني بصدى ربي تندام، ربي خينها صدانو، ربي خين فرها أينو، صبا جرانوس نما وجي جرانوس، ربي خينها صدانو. فيقول الله سبحانه وتعالى: واتقوا الله ويعلمكم الله. ربي غيث صدادا وأمر بعد الرندا، وربي نسم برسيسا ربي صدادا لا ينجي ربي سبحانه وتعالى. خنا قبل يمري الإسلام ربي صدانتني وردرس ربي صدا وللدامن. نبي الله نور إلى عند نبي محمد: يا قومي يا قصتو ربي صداتا خنمون إبداما تران نتلي لسانتي لجولا ونور إبدام صدا ربيتي. موضوع الخطبة هذا اليوم متى درين تكاو برسي يرو غبابو تنغيسا كم نراتنا إن شاء الله. فداعي العلم وأهميته. علمي وابرو قبضو في برباچ سما إسيلاتي. برنوني علمي إني قبو في برباچ سما برنوتا. ديرو نمني وابرتي أكمي، نمني وامبيني أكمي. ديني في دنيا خيستيس، دنيا في آخرة خيستيس. وابروا ربكم ربي سبحانه وتعالى دي واتقوا الله ويعلمكم الله. جل كبرت ون ربي سبحانه وتعالى نور برباچس وابروا رب نمني ون إني تبوك أبو ربي إسا صداچو. خنا فقليك يا إسلاما ميرو قبابو تنخيست إن شاء الله وقباب سنة ولله لدوبا. وقد حث النبي صلى الله عليه وسلم أمته على طلب العلم. نبيك صلى الله عليه وسلم أمته إسان خاسي وابرو رت برنوت رت خاسي برنوت برچو رت خاسي چالمي اگر تيمان تن برنوني كن قبر رت إسان خاسي برباچ سنة برنوني كن قبر رت إسان خاسي. فقال صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. خنو نمني وابرتشو داف نيتي لفاخي أكنا دوبا. نمني وابرتشو داف نفاخي برنوتا منتي إسلاما برتشو داف نيتي من إساتي به سببا برنوتا سنبرتشو داف منابهن رب الخرا جنة لكون سابلا بسجد. برنوتان برد قرآن ربيتين برد
dandeettee manaa bahuun sababa karaa jannataa rabbiin siif laaffisuu irraa isii tokko duuba. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa wayi kana qofa caalmee agarteen maantana namni ilmii baratuun qabu وإن الملائكة لتضع أجنحتها نما علمي برجوف ديمو نما برنوتا دين برجوف ديمو سببا إني برنوتا برجوف منابع ويني ملائكة لين جال لغرتي وان إني برجوف ديمو سنيف ججا غفلا إسالة بخيسي في جي غفلا إسالة دوا ويخنا غفا أماس وإن العالم بر عالم غنا والروى بيخ علماء لا يستغفر له من في السماوات ومن في الأرض نما ربي وابيسسي عالم يسغل والرسمي في دجي هند خيس جلوت إسافر على تابر حتى الحيتان في جوف الماء وردجي غباجر خنرها وردجي غباجر خنبرا غتي هنغ قطمي بشان كيسات الليل يا ربي شيخ خنا وعالم خنا يا ربي رحمتك قول يا ربي غرتي على رمي جانيت رب خنتني حقين يدغو بليك يا اسلام حقين يا خبر